باقي القصة مع عرفة الليب. 5 سنوات مرت تقريبا على إغلاق مخيم الشوشة بمنطقة بنجردان بالجنوب التونسي. هذا المخيم الذي فاق عدد المقيمين به 1.5 مليون إبان الثورة الليبية، والذي تمكنت المفوضية السامية لشؤون اللاجئين في أحد قصص نجاحها من إغلاقه بعد تمكنها من إيجاد حلول قانونية لأغلب من كان فيه. نعود بكم اليوم ولكي نتعرف عن باقي القصة إلى قصة مجموعة مكونة من 80 فرد قبلت إسبانيا إعادة توطينهم أواخر سنة 2012. لكن قبل أن نتعرف على حياة هؤلاء نعود بكم إلى بداية القصة عندما كانوا لاجئين داخل المخيم. نحن حاربين من بلادنا بسبب الحروبات والنزاعات اللي موجودة في بلادنا، ولجأنا لليبيا بسبب الحرب. أيضا من ليبيا تركنا كل ممتلكاتنا ولجأنا إلى مخيم الشوشة طالبين للحماية. والله نحن جينا 2 وشوية. أنا من دارفور السودان، لكن من دارفور جانا الرجل. أنت عارف الوضع هنا صعب. لا مسؤولية، هنا عندنا أطفال كثير، من يحمينا هنا؟ ما عندنا حد، مساكين. عايزين نشوف لنا حل، نشوف أي طريقة. ما دايرين توطين، دايرين نطلع بس من الخيم نعيشوا زي باقي الناس في أي محل. نحن ما دايرين أكثر من كده، دايرين أمن وأمان واستقرار لعيالنا لأهلنا لأبهاتنا. دي ما عيشة، والله ده ما عيشة، دي ما إنسانية. دي عايزين حياة أفضل. تعبنا. لا حال يدوم، هكذا القاعدة. شددنا الرحال إلى إسبانيا لنعرف مصير بعض هؤلاء. عايشنا ظروفهم داخل المخيم، فكيف هي اليوم في بلد التوطين؟ كيف تمت العملية؟ وما هي مراحلها؟ وكيف يعيش خالد اللاجئ السوداني حياته الجديدة؟ نبدأ تحقيقنا مع لقاء مع السيدة مارثيا غارسيا، عون حماية بمكتب المفوضية العليا للاجئين بمدريد، لتقدم لنا تلك المجموعة. provenant de l'Éthiopie, de l'Érythrée, du Soudan. هم 80 شخصا يحملون الجنسية الإثيوبية والإريترية والسودانية. قضوا بعض الوقت بمخيم الشوشة، ووقع الاعتراف بهم كلاجئين بمكتب المفوضية بتونس، ووقع إعادة توطينهم بإسبانيا في إطار البرنامج الأول الرسمي لإعادة التوطين للدولة الإسبانية وفق قانون 2009 لحق اللجوء وطلبي الحماية. جاءوا في شهر جويلية 2012 وبدأوا بتعلم اللغة لمحاولة الاندماج في المجتمع الإسباني. السلطات الإسبانية هي التي قامت باختيارهم وفق المعايير التي يعتقدون أنها تساعد أكثر على الاندماج في إسبانيا. في العموم المفوضية تقدم ملفات هؤلاء الأشخاص وفق ضوابط تحددها السلطات، ثم يذهبون على عين المكان للقيام بالتواصل المباشر مع الأشخاص المرشحين. يوم 17 جويلية سنة 2012 أقلعت طائرة من مطار تونس قرطاج الدولي تحمل هؤلاء اللاجئين بعد فترة انتظار صعبة وطويلة نسبيا بمخيم الشوشة. وصلت إلى مطار برخاس بمدريد في حدود الساعة 4 عصرا. الأخ خالد وهو لاجئ سوداني من مخيم الشوشة رفقة عائلته المتكونة من 6 أفراد كان ممن تم قبول ملفهم، وكان على متن هذه الرحلة يحدثنا عن شعوره يوم السفر وأين تم توجيههم. حدد يوم السفر وانطلقنا من مخيم الشوشة، وكنا فرحين نوعا ما، ولكننا مع ذلك كنا نحمل أحزان كثيرة معنا، لأننا تركنا خلفنا الكثير من العائلات والأطفال مع عشم السفر، ومع ذلك الرحيل وكذا. ووصلنا في نفس اليوم وجدنا المنظمة الأمم المتحدة موجودة والمنظمات الطوعية الأخرى. ثم بعد ذلك أين تم ثم بعد ذلك هي العملية كانت مدروسة، وعملية يمكن مخطط لها من قبل، لكل مجموعة موزعة لولاية معينة في البلد. نعم. ومن المطار انتقلنا مباشرة إلى ولاياتنا المختلفة.
في هذه الولايات التي خصصت لإيوائهم وهي 3 ولاية فالنسيا، مدريد وليون، تم توجيههم في بداية الأمر إلى مراكز للإيواء على حسب ما ينص البرنامج الذي يمتد على 3 سنوات. هو البرنامج بالضبط مقسم إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى الإيواء لمدة عام في المراكز، والمرحلة الثانية الاستغلال الجزئي اللي هو يكون خارج المناطق الإيواء، يسمح لك بأن تستأجر السكن أنت وعائلتك، ويعني لكيفية يعني تعلم والاحتكاك بالمجتمع والانصهار بالمجتمع وكذا. وبعد ذلك المرحلة الثالثة هي مرحلة العمل. ما هي مميزات المرحلة الأولى وما هو برنامج مراكز الإيواء خلال هذه الفترة؟ سؤال طرحناه على مديرة مركز إيواء جيتافي بضاحية مدريد. العمل الذي قمنا به مع الأشخاص المعاد توطينهم لا يختلف مع العمل الذي نقوم به عادة مع بقية الأفراد في إطار برنامج طلب الحماية، ولكن بما أن هؤلاء الأشخاص مختلفون عن البقية وكذلك انتظاراتهم، لذلك فالسير اليومي للعمل معهم مختلف قليلا. الأشخاص الذين يصلون إلى أسبانيا يقع فحص ملفاتهم مجددا، ثم تجرى عليهم بعض الفحوصات الطبية، ثم يأتون إلى المركز، ثم يقوم أرنستو وهو المختص الاجتماعي بالمركز بعدة لقاءات ومحادثات معهم، وعلى ضوئها نوفر لهم مختلف حاجياتهم من حيث الإيواء أو المساعدات التي يستحقونها. ويمكن أن تكون المستحقات على مستوى النفسي أو العمل على المساعدة على مستوى الإجراءات القضائية التي يمكن أن يحتاجها اللاجئ. في المركز نهتم أيضا بكل ما له علاقة بالعلاج لهؤلاء الأشخاص وبالتنقلات التي يمكن أن يقوموا بها إلى مدريد لقضاء شؤونهم المختلفة. هذا عموما كيف يتم الأمر بالمركز. المركز استقبل 4 أشخاص، أثيوبيان وإريتري وسوداني. سألنا أرنستو المختص الاجتماعي بالمركز عن الوضعية الصحية والنفسية التي كانوا عليها هؤلاء الأشخاص عند قدومهم إلى المركز، فكانت إجابته: لا، قد جاءوا تقريبا وكلهم يحملون مشاكل صحية مختلفة. من ناحية أخرى، ومع أن الوضعية لهؤلاء الأشخاص أفضل بالنسبة لبقية المتواجدين بالمركز، إلا أنهم استفادوا أيضا بالتجربة التي لقوها عندهم، وقد قدموا لهم العون في الكثير من المسائل. ورغم أن العلاقة لم تكن مثالية بين ال4 فيما بينهم، إلا أنهم اقتنعوا بضرورة العمل معا والعمل في إطار المجموعة لتجاوز الكثير من الصعوبات، وقد توفقوا في ذلك. كما وجدوا صعوبة كبيرة في تعلم اللغة حسب نظام التعليم المعتمد في المركز الذي هو شبه أكاديمي ولم يكونوا متعودين عليه. اللغة كانت أحد أهم العناصر للمساعدة على حسن الاندماج في المجتمع الإسباني، ولكن كانت أيضا العائق الأكبر الذي اعترض أغلبهم. نستمع من جديد إلى السيدة مارتا غارثيا تتحدث عن إشكالية تعلم اللغة وعن الصعوبات التي أثارها اللاجئون أثناء لقاء تقييمي جمعهم بالمفوضية. منذ قدومهم كان لديهم حصة ب3 ساعات يوميا لتعلم الإسبانية. اشتكوا وقتها من اكتظاظ الفصول، وآخرون قالوا إنهم يدرسون 1.5 ساعة في اليوم، وهذا غير كافي، بينما البعض الآخر كان يتكلم الإسبانية وطلب دروسا ذات مستوى أعلى، ولكن هذا كان صعبا على البقية. كما كانوا متخوفين أيضا من تأثير اللغة على بحثهم عن شغل، فأحد أهم مشاغلهم هو تعلم اللغة بالشكل المطلوب حتى يتسنى لهم الاندماج في المجتمع وفي سوق الشغل خاصة. كما سألنا السيد خالد اللاجئ السوداني عن مسألة اللغة، فقال: هي إشكالية صعبة جدا، والبرنامج صعب جدا بحد ذاته، وحتى الآن معظم الناس بتعاني من هذه العملية. ولكن يعني هذا هو الحال في عندما تكون خارج وطنك وعندما تكون في بلد غير بلدك. عملية اللغة مفتاح للدخول في المجتمع، أي مجتمع إن كان.
كما تحدث خالد عن أبرز الصعوبات التي تعترض بعضهم إلى حد الآن. عملية الانتقال، عملية البحث عن سكن كانت عملية مرهقة جدا، وكثير يعني من المواطنين يعني عندما تذهب وتبحث عن سكن يسألونك أولا لديك عقد عمل، إذا كان ليس لديك عقد عمل فيعني هم يعني ردهم إنهم لا يستطيعون الاستئجار. فهذه كانت مشكلة، يعني هذه كانت مشكلة. ولكن في النهاية نحن اكتشفنا إنه هذه العملية كانت عملية شبه تعليمية أو تدريبية بالنسبة لك، وفي النهاية يعني كلنا واجهنا نفس المشاكل، ولكنهم عادوا في الأخير المراكز المسؤولة واهتموا بهذه العملية واستأجروا لنا يعني بضماناتهم هم ورسالات من المكاتب تضمن يعني نحن لدينا مساعدة من قبل الاتحاد الأوروبي وكذا تدعم عملية الاستئجار يعني. وعن عملية التقييم التي قام بها مكتب المفوضية السامية لشؤون اللاجئين بمدريد، قالت مارتا غارثيا: هناك بعض الذين عبروا على أن ما وجدوه في بلدان التوطين لم يكن متوقعا وسهلا، وهناك من عبر على رضاها، وهذا الانطباع الأخير وجدناه خاصة عند العائلات التي لها أبناء يدرسون، وهذا مكنهم من ربط علاقات مع المجتمع الإسباني. أما غيرهم فقد عبروا عن حاجتهم لمزيد التواصل مع المجتمع. سألنا خالد في النهاية كيف تنظر إلى مستقبل وجودك وإقامتك في إسبانيا، فقال: يعني الثقافة تختلف واللغات تختلف ويعني الدين يختلف، ويعني هنالك رغم أنه نحن حتى الآن لم تواجهنا مشاكل يعني شخصية صراحة، يعني الشارع محترم جدا، ليس لديه يعني هنالك يعني العنصرية وهذه الألوان الاجتماعية مش محببة، ولكن مع ذلك دائما يعني يشدنا الحنين إلى الوطن وإلى البلد وإلى الأهل، ودائما ننظر للمستقبل. يعني المستقبل دائما يعني فيه تساؤلات كثيرة جدا، ونحن لا ندري يعني ماذا يكمن لنا يعني يكن لنا المستقبل. ومع أن خالد ما زال يجهل مستقبله ومستقبل عائلته رغم تواجده ببلد أوروبي لطالما حلم به عندما كان بمخيم اللاجئين بالشوشة، فإن وضعية اللجوء تبقى وضعية صعبة وخاصة محفوفة في مجمل تفاصيلها بالمتاعب، ووجب دائما استحداث الحلول ومد يد المساعدة لمن يعيشها حتى يقع الحد من وطأتها. باقي القصة مع عرفة الذيب.